انظر إلى الأخوين، انظر إلى ما سيقدمانه إلى الله. انظر إلى المذبحين. كان المذبح منصة مرتفعة مصنوعة من الحجارة أو التراب، وكان المذبح مكانا للموت، فقد كان يحمل الذبيحة في مكان بين السماء والأرض أو بين الله والإنسان، وكل ما قدم على المذبح يحرق بالنار. إن الله عادل ولكنه رحيم أيضا، ولكن كيف يفعل كلا الأمرين في آن واحد؟ أو كيف يمكنه أن يدين الخطية دون أن يعاقب الخاطئ؟ بعد وقت طويل من زمن قايين وهابيل، قال الله للنبي موسى: لأن نفس الجسد هي في الدم، فأنا أعطيتكم إياه على المذبح للتكفير عن نفوسكم، لأن الدم يكفر عن النفس. وقد قال له أيضا: ويضع يده على رأس المحرقة فيرضى عليه للتكفير عنه. ولكن ما معنى الكفارة؟ إنها دفع الفدية اللازمة لتغطية الخطايا المرتكبة وتطهيرها وغفرانها. وفي أزمنة العهد القديم قال الله للناس إنه يقبل سفك دم بعض الحيوانات السليمة والمعافاة كالحملان والكباش والتيوس والثيران والحمام للتكفير عن خطاياهم، وهذه الدماء تكفر عن الخطايا فقط إلى الوقت الذي سيدبر الله فيه الذبيحة الكاملة لدفع الثمن الحقيقي الذي يطالب به ناموس الخطية والموت. والآن انظر إلى قايين وإلى ما سيقدمه إلى الله، فيا لها من مجموعة رائعة من الفاكهة والخضروات، ولا شك أنه تعب كثيرا من أجل إحضار هذه التقدمة، ولكنها لم تكفر عن خطاياه لأن لا دم فيها ولا تتطلب موت أي حيوان. بالمقابل انظر إلى هابيل وتقدمته، يا له من مشهد حزين، فالحمل الصغير مربوط على وشك الموت. أترى هابيل يضع يده على رأس الحمل؟ ولأن هابيل آمن بخطة الله، رفع الله جميع خطاياه ووضعها على الحمل. وقد شكر هابيل الله لأنه بالرغم من أنه يستحق عقوبة الموت، فإن الله سيقبل دم الحمل للتكفير عن خطاياه. وكان ناموس الله يقضي بمعاقبة جميع الخطاة بالموت، ولكن الله بعدله ورحمته رضي بموت حمل بدلا عنهم، وقد دعا الله هذا القانون شريعة ذبيحة الخطية. لقد حررت شريعة ذبيحة الخطية هابيل من ناموس الخطية والموت. ولكن ماذا عن قايين؟